السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توحشناكم اخوتي، توحشناكم والله العظيم العظيم توحشناكم. اخر نهار في رمضان، اخر نهار في رمضان. درجة الحرارة تبارك الله اليوم شي 46 45. غدا باذن الله عيد الفطر، عيد الفطر، عيد الفطر، عيد الصغير كما تنسميوه. تنبلغ لكم تحياتي، اللهم تقبل منا ومنكم صالح الاعمال، اللهم تقبل منا ومنكم صالح الأعمال. عيدكم مبارك سعيد. تنهدي تحياتي وتنبارك الناس تاع الصباغة، الناس تاع الحي قصبة وأوكدال، تاع مكناس، المغرب، فرنسا، اسبانيا، ايطاليا، امريكا، البرتغال، زيد عليها تاع الناس البرازيل. انا مجنان بابو عزة الله يرحمه ويوسع عليه. البرقوق، البرقوق بدا يوجد باذن الله. واحد اليومين، واحد اليومين البرقوق اللي نتاع بابو عزة. اعيدكم مبارك سعيد خوتي، عيد مبارك سعيد. تبارك الله على الصباغه، تبارك الله على خوتي، خوتي عيدكم مبارك سعيد. تحياتي، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا صالح الاعمال، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. رمضان كريم، دوزنا رمضان زويوني مع الحجر الصحي، مع الحجر الصحي ورمضان خوتي. تحياتي، تحياتي، رمضان كريم. الناس فرنسا الله ينصركم، الناس امريكان، الناس البرتغال، المانيا، ايطاليا، زيد عليها البرازيل، زيد عليها الارجنتين، زيد عليها الناس القصبة واوكدال، الناس مكناس، حمريه. تحياتي لكم، الى اللقاء، الى اللقاء شي فيديو ان شاء الله تاع الصباغه. تحياتي لكم الناس تاع سلا، تقنيطره، تاع قنيطره، تاع وجده. تحياتي، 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 تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. الناس تاع الجزائر تما ما نساوهمش، الناس تاع الجزائر ما نساوهمش. ها الاقامة، ها الاقامة بو زكريا، ها الاقامة، لا اله الا الله. ها الباكور قرب يوجد، ها الرمان مازال. السلام عليكم الاحباب.